هلا، شلونكم؟ تعالوا اشوفكم على السريع شنو اشتريت، كم قطعة لبنتي بعمر 9 شهور الى سنة. طبعا هاي كانت اول قطعة اخذتها اللي هو جينز. مثل ما تشوفون، السعر الحقيقي كان 32 دولار، مسوين خصم صار ب 10 دولار، طبعا وانا اخذته ب 5 دولار فقط. اما هذا ال set الثاني فهي البيجامه واحد والبلوزه واحد. سعر البيجامه الحقيقي كان 18 دولار واني اخذته، وهم حاطيه ب 5 دولار واني اخذته 2.5 دولار فقط. اما البلوزة نفس الشيء، هم حاطيها ب 5 دولار واني اخذتها 2.5 دولار، يعني هذا ال set بالكامل صار علي 5 دولار فقط. مثل ما تشوفون، هذا ال set two piece، نفس الشيء قطعتين يعني موجوده. سعر الحقيقي 22، مسوين عليها sale فصاير ب 10 واني اخذته ب5. وهذا ال tracksuit هم نفس الشيء قطعتين، سعر الحقيقي مثل ما تشوفون 30، هو حاطيه ب10 واني اخذته ب5. وهنا نفس الشيء همينه، هاي القطعتين تقريبا البس يا البيت، اشياء هيك تلبسها. سعرها الحقيقي 22، هم حاطيها ب10 واني اخذتها ب5. وهاي القطعة 1، يعني 1 piece، هم همينه حاطيها ب10 من 22 واني اخذتها ب5 فقط. اما هذولا الفانيلات الداخلية اللي هي يجي set كامل، تجي بيه خمس قطع، يعني set واحد، فما كان عليهم خصم قوي، فسعرهم الحقيقي اللي هي 20 واني اخذتهم شي بحدود 17 دولار. وهذا ال set نفس الشيء همينه يجي خمس قطع، بسعر الحقيقي 22، اني تقريبا اخذت شي 17. فكل القطع حاليا اللي موجودة قدامكم كلفتني 65 مع الضريبة وبس. راح تسألوني شلون هاي القطع حصلتيها بسعر أرخص من السعر اللي هم حاطيه؟ اللي هم حاطيه سعر ال clearance، سعر التخفيض اللي هم حاطيه، بس حاطين إضافة تخفيض 50% على القطع اللي موجودة. يعني هم حاطيها السعر اللي يكون من التخفيض الأولي اللي هي تقريبا 67%، حاطيها صايرة ب 10 دولار، فحاطين فوق التخفيض هذا ال 10 دولار 50%، يعني تطلع عليك بنص القيمه. هنا اي محل ترحين بكندا بصورة عامه، من ترحين على قسم ال clearance راح تلاقين اكو تخفيضات، بالاخص المحل اللي اسمه Carter's. Carter's محل موجود للاطفال من عمر 0، من ال newborn لحد 16 سنه. ترحين هناك بالاخص بالمكانات ال outlet. انا رحت على Carter's outlet، لقيت عندهم section كبير لل clearance وشفت القطع، اكو قطع حاطين عليها extra 50%، واكو قطع لا، ممكن تدفعين سعرها بس 10 دولارات. فهاي يا حبايبي، ان شاء الله عجبكم، وارجع اسوي وياكم فيديو جديد بخصومات جديده، ولا تنسون تشتركون بالقناة حتى تشوفوا كل شيء جديد.